تكرم عيونك انت وابو صالح، كرمال نسوانكم بخدمكم بعيوني، ولو ام صالح وام نايف اعز صديقاتي. تسلمي يا ام اديب، تسلمي، كلك ذوق. بس ليش مو جايبين نسوانكم معكم؟ كنا صرنا سوا. الحقيقة انه ابو صالح حابب يكون يعني موضوع الشغل سر، وبتعرفي انه الناس عينهم ضيقة، وهالمسكين كل ما جاب شغلة ثاني يوم بتطير منه. ولا يهمك، ما حدا بيدرى. بكره مثل ما قلت لك عندي 3 ولادات، وان شاء الله ال3 بيكونوا صبيان، وبتصرف لك قرشين. لا تواخذوني يا جماعة، ما بقدر بعزمكم، مثل ما بتعرفوا أنا مرة وحدانية. لا شكرا، يعني نحن لو عزمتينا ما بنفوت، لأنه سمعتك من سمعتنا يا أم أديب. يعني لو معكم نسوانكم كنت بحطكم بعيوني. تسلمي يا أم أديب، الله يقدرنا ونرد لك جمايلك. يلا خاطرك، نشوف وشك بخير. مع السلامة، لا تنسى استناني بكرة بالكراج. اللي حسان احكي لي شو في؟ شفت ابو صالح وابو نايف رايحين لعند ام اديب الداي، قلت لحالي اكيد بقرتكم عم تولد وبدكم مساعدة، اجيت ساعدكم. لا، ابو نايف راح لعند ام اديب الداية، معناتها ظني بمحله انا. اختي ليش ام اديب بتفهم بالبقر شيء؟ لك بس طول، ام اديب ما بتفهم بالبقر، بتفهم بالرجال. صهرك ابو نايف حاطط عينه عليها. شو هالحكي اختي؟ ابو نايف معقولة؟ لك معقولة، ليش مو معقولة؟ انا شاكه فيه من زمان لابو نايف، عينه عم تبظ وتلعب لبرا. بتعرفي اذا هالقصة طلعت صحيحه؟ اتركيه اختي اتركيه وانا بجوزك عمي خليل. لك تضرب شو مسطول، تضرب انت وعمك خليل، معقولة انا اقوم من تحت الدلف اقعد تحت المزراب؟ انا بتصرف، اتركني، تعال حسان. ولا بتروح هلا ما بتقارش حدا ولا بتتصرف بشيء، واذا اجتمعت معه على الطريق لا تقول له انه قلت لي شيء، فمان؟ حاضر اختي، بدك شيء؟ بدي سلامتك. بكره بمرق لعندك بشوف شو بصير معي. ماشي روح، انا بفرجيك يا ابو نايف الزفت. يا ويلي يا ويلي، ذبحتني يا مان. تعال تعال تعال، وين هربان؟ ليش فايت علي مثل الحرامي؟ ايه مشان ما ازعجك. كنت عندها مو هيك؟ عند مين؟ عند ام اديب الداية، شو مفكرني ما بعرف ما؟ شلون عرفتي؟ شلون عرف؟ انا ام نايف، شو مفكرني هبلة؟ بعرف كل شيء انا ولا. بدي افهم بس شلون عرفتي؟ القصة كلها ما حدا بيعرفها غير انا وابو صالح وام اديب. بقى الله يرضى عليك لا تجيبي سيرة قدام حدا. ليش الشغلة فيها سر؟ هيك الرجال بده. أنو رجال؟ أبو صالح ما بده حدا يعرف، وخصوصا أم صالح. يعني أنت ما دخلك وأبو صالح هو؟ ما أنا ما دخلني، أنا فاعل خير. بعدين هي بدها مطهر مو فلاح، وأبو صالح هيك بده لحتى مرته تتفهم الموضوع. ايه بتعرفي أنا صاحبة فكرة، لولاي ما كان بده يروح، خايف من مرته، بس أنا شجعته وقلت له روح اتفق معها وخلي الموضوع سر. يعني مشي الحال، اتفقوا؟ طبعا اتفقوا، لأنه الشغلة فيها منفعة لاثنين سوا. أم نايف أنا بعرف لسانك طويل، لا تجيبي سيرة قدام حدا ولا تحكي شي بنوب. يا أم صالح. خير أبو صالح؟ خير يسيب قلبك، أنا ماشي، بدك شي؟ الله معك، بس لا تنسى تجيب اللي وصيتك عليهم. لا لا ما راح انسى، يلا خاطري. الله يكون معك. ادعي لي. موفق إن شاء الله. شو صار معك؟ طلع الموضوع مو مشانه. لكان مشان مين؟ مشان ابو صالح، رحنا نحن ظلمناه لابو نايف. وينه ابو نايف هلا؟ نايم جوا. لهلا بعده نايم؟ ايه ما عنا شيء اليوم. يعني ما بدك تتركيه وتتجوزي عمي خليل؟ شو عمي خليل؟ صعب يقلش على رجله بس معه مصاري كثير عمي خليل. لك يخللوك انت وياه، لا تفتح لي هالسيره. يعني ابو صالح هو اللي بده؟ مو هو اللي بده، هو اللي كان بده وهلا ما بقى بده، لانه اللي بده اياه صار. امتى صار؟ ابو نايف قال لي امبارح انه اتفقوا على كل شيء وانه الموضوع يبقى سر، وما حكى غير الي انا. ها يرضى عليك لا تجيب سيره لحدا، انا وعدت ابو نايف ما احكي لحدا. ولا يهمك، سرك كبير من ايدين ما اعدمها. روح. مرحبا ام صالح. اهلين حسان. وين رايحة ام صالح؟ ابو صالح جاي على باله برغل بخبازه، بقى رايحة اقطف شوية خبازه. وقفي خديني معك، انا بدي اقطف هندبه. ليش وينه ابو نايف؟ جوا نايم. مسكينه يا ام نايف، هلك عرفانه شو صاير فيكي. لك عم يسهر كل الليل عندها وعندك بيجي لينام. شو وينه ابو صالح؟ نزل على المدينة بده يدبر شغل. لا ليوم يلاقي عروس. ايه ابو صالح ماله عروس بالدنيا كلها غيري. مسكينه ماشية المي من تحتها ومو حاسه. ام نايف بدي اسالك سؤال. اسالي ام صالح. انت ما لاحظتي شيء على ابو نايف؟ مثل شو؟ يعني مخبي عليكي شيء؟ بصراحة لاحظت. وانت لاحظتي شيء على ابو صالح؟ ابو صالح ما بيعرف يخبي علي شيء. ايه وانا كمان، ابو نايف ما بيخبي علي شيء، بيحكي لي كل شيء. كل شيء كل شيء؟ كل شيء كل شيء. والله يا مسكينه ما بتعرفي شيء. احكي لها يا مرة ولا لا؟ خايفة احكي لها يقوم يزعل ابو صالح. انا ولا انت يا مسكينه؟ احكي لها على كل شيء، يلا خليها تسمع من غيري. شايفه بعيونها تطليعات غريبة، معقول تكون بتعرف انه جوزها متجوز عليها وساكته؟ ما في مرة بالعالم ترضى جوزها يتجوز عليها. شوفي يا ام صالح، مو عيب اللي بيغلط، عيب اللي بيستمر بغلطه. ما فهمت. رح افهمك، يعني الوحدة إذا حست جوزها تجوز عليها لازم يكون بالها طويل وتحاول هي اللي تكسبه، مو هديك. بتعرفي أنا كنت بدي أقول لك نفس الحكي. هيك لكان أبو صالح خطب أم أديب؟ الله يعمي على قلبه، مثل ما عم أقول لك. وأم صالح شو عملت؟ لسه ما خبرت بالموضوع كله. يعني خطبها بالسر وبده يتجوزها بالسر كمان؟ هيك اتفقوا. حسون؟ نعم. قلتك في شيء بضيعتنا بتخبى؟ ليش لا؟ اصلا ما حدا بيعرف بهالموضوع غير انا وانت وبس. انا وانت وبس؟ انا وانت ولا حد ثالثنا. وعجيب سيرة لحدا؟ اعوذ بالله، لك انا بير اسرار انا، لك شايف انا قد منفوخ؟ ايه؟ حزرك من شو هالنفخه هاي؟ من شو؟ لك من الاسرار اللي مخزنها، انا السر اللي بدخل ما بيطلع لك حسون. ما بيطلع بنوم؟ اعوذ بالله. يلا وين رايح؟ عندي مشوار ضروري. لك تعال هلا، عندي مشوار ضروري بخاطرك. عم خليل، عم خليل، عم خليل، يا عم خليل. شبك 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 عم تلهث مثل كلب السلوكي. في عندك للسر مطرح؟ بير غميق، بير غميق وماله قرار يا غزال، شايفني قديش ناصح؟ بيدخل السر ما بيطلع. اعطيني بسكوتة اقول لك السر. تنمحي، ما بدي تقول لي السر، اعطيني بسكوتة ليك للحكي. ابو صالح. شو ابو صالح؟ ها؟ اعطيني بسكوتة اول. لا من جنبه، من جنبه عم خليل، من جنبه. جنبه عم خليل، جنبه جنبه. جنبه عم خليل، لك جنبه. جنبه عم خليل، جنبه. ايوه. سيك. ابو صالح اتجوز فوق ام صالح. شو هالحكي لك غزال؟ مثل ما عم احكي لك، وانت اول واحد بتعرف بهالخبر عمي خليل. بس هيك شغله ما بتضل سر. انت اول واحد بتعرف، الله وكيلك انت اول واحد بتعرف، وما حدا بيعرف غير انا وانت ولا حد ثالثنا عمي خليل. انا من جهتي ما بقول لحدا نهائيا. اوه يا حدا، ما في حد. ابو نايف. اهلين ابو صالح، اهلا اهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلين وسهلين. شو شايفك قاعد هون عند التوتة، شو عم تعمل؟ اخ اخ يا ابو صالح، شو بدي احكي لك لا احكي لك، هربان من هالمصيبه. ايه معك حق. وانت شلون شغلك؟ طمني. سكوت، حظي تعيس وبتعرفه. خير؟ ام اديب قال عندها 3 ولادات، متوقع انه اليوم يولدوا. قال شو ما اجاهم الطلق، بس هي اكدت لي انه بكره بدهم يطلعوا، وعندها 2 غيرهم. عاد معناها بكره عندكم 5 ولادات، مزبوط؟ مزبوط. ها ها، اذا عندنا يا سيدي 5 ضرب 50 بتساوي ها 250 ليرة، يعني ليرة تنطح ليرة. فرفش بقى، فنجر، انبسط. بس في مشكلة الشنطة. شبهها؟ شلون بدي اخذها؟ خايف تشوفها ام صالح وتعمل لنا مشكلة. ايه بسيطة بسيطة، هات الشنطة لعلك، راح خبي لك اياها عندي بالبيت، وبكره بس تطلع من بيتك بتمرق بتاخذها. معقول. كمل هالغنية لنشوف اللي عم تغنيها. ولا على هذا على هذا على هذا ما تخلي نشوفك هذا يا رامي الذهب على شان القصب، يا رامي الذهب على شان القصب، والحلو تلوح بالقلب.